ايوا هاد باش ما يجيش حلو. يا ويلي، انا ما طفيت كاع البوطه. شكون غيشرب معايا هاد الكويس داتاي يا خيتي؟ يا ربي، عاد قلت ما عرفت شكون غيشرب معايا هاد الكاس اتاي. شكون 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 اللي غتكون؟ عافاتي يا السلام، عاد كنحط الماكلة كتجي. اهلا اهلا. كثيرة. صباح انت لاباس؟ مرحبا بك. عرفتي انا كنعمر اتاي وكنقول يا ربي تجي فاتي تشربوا معايا، يا ربي تجي فاتي، وانتي تجي سبحان الله. ياك واش انت تعاود اخيتي؟ انا مزيان. احنا عايشين. واش انت غتبقاي ديما مخشيه في هاد الكوزينة؟ واش ندير اختي؟ راه تاع النار، عرفتي ما كيسالوش هاد الماعن وهاد الشقة هنايا. دير هنايا والله الا عييت. شوفيني ما كيجيبلكش la bonne. خدامه؟ علاش اختي مشات ليا الخدامة ومالي انايا؟ واش هاد الدوبات ولا ما كتهلق كنقول الحديد يلاه شبالي. ولا لا ماشي الا السرتله والذهب، راه خاصك تهلاي في راسك. اويلي اكثر من هكا، على الزيناتي لا. مالكي؟ هكاك الذهب. انت راك ما سيرتي، صدقيني البيت انا يلا سير. جايبه لك الصينية. احسن مالي فاتك ما مهلياش في راسي. انت بيجامات مخيرين عندي الذهب، شعري ها هو رطب احسن منا هي. مرحبا بكم، مرحبا بالطريق اللي جابتك، مرحبا بكم، مرحبا بالطريق اللي جابتك. الله يبارك فيك. اختي انت راكي اختي وصاحبتي، انت جلستي تقادي مالكي جالسة في الزنقة؟ تقادي اخويا، تقادي تقادي. سمحي لي وخلاص. سالات ليا سميتو كشتي انا كندير هذوك السطوله ديال الحلوة ملي يجيو عندي الوجوه بحالك. ايوا سالات ليا عمرتها كويس داتاي غنشربوه علاش؟ ماشي مشكل. عند الذهوبات الحلوة ما عندهاش. اش قلتي؟ لا لا والو والو. ايوا واش تعاودي؟ كي دايرة مع الصحة؟ راني يا خيتي غير الخدمة الخدمة الخدمة، الوقت عامر عندي. مسكينه. ايوا رخي على راسك صحيبتي ستيه. شوفي ما كتسمعيش، تديري بحالي دبري على شي راجل وتزوجي بيه يجلسك من الخدمة كاع. شوفي ها انت مسكين خدام على الثلاجات وفي الماكينة الصابون وهذه او يشري ليا في الذهوبات. طلع عندي. ايوا مالك انت قولي لي ديما كنبغي نسولك علاش ما بغيتيش تتزوجي؟ ايوا باقي ما مكتبش. ويلي نهار غيكتب غنعرض عليك انت الاولى. واش باقا تشرطي؟ لا لا ما كنتشرط ما والو، غير باقي ما جاش هذاك. مالك اخويتي على مزيناتك بيضة وشهبه وطويلة وفنه، علاش هذا الشيء ما غيبغيكش؟ ايوا ما عرفت كيقول لك الزهر عند غير دوك الخيبات. ايوا راه بصح الله يعطينا زهر الخيبات. كيتعمروا بالذهوبات. فهمتي؟ لا غلطتي، هذوك راه الظريفات الزينات اللي كيجيبوا لهم رجالاتهم لا ما الذهوبات. تهضرش عليك، انا عرفتك انت تبارك الله بنت عائلة. انا نهضر غير على دوك خياتنا، راه كيف عرفتي باش كنمشيو للحمام مزرزرين هذوك ملي تيجيبوا داك الشيء. بصح والله الا بصح. ياك؟ ايوا قولي لي وشنو الجديد؟ ما كاينش شي واحد في الطريق زعما ما كاين والو؟ ايوا الا كانت شي حاجة انت الاولى غنقولها لك. حياني عليك الغبا دايرة كاع تخبي عليا واخا هكا. لا لا. ويلي غنكون لك اتاي والله الا حشمت منك. لا لا ما كاين مشكل. ما تايناش. دابا نعيط لسي محمد يجيب لينا شي حاجة. لا لا بلاش. بسم الله. شكرا. انا في العشيرة تنشرب قهوة، غير دابا نشرب معاك اتاي. بصح هو القهوة راه ما تخليكش تنعسي. لا غلطتي، هذوك راه الظريفات الزينات اللي كيجيبوا لهم رجالاتهم لا ما الذهوبات. تهضرش عليك، انا لا غلطتي، هذوك راه الظريفات. لا غلطتي، هذوك راه الظريفات الزينات اللي كيجيبوا لهم رجالاتهم لا ما الذهوبات. تهضرش عليك، انا عرفتك انت تبارك الله بنت عائلة. انا نهضر غير على دوك خياتنا، راه كيف عرفتي باش كنمشيو للحمام مزرزرين هذوك ملي تيجيبوا داك الشيء. بصح والله الا بصح. ياك؟ ايوا قولي لي وشنو الجديد؟ ما كاينش شي واحد في الطريق زعما ما كاين والو؟ ايوا الا كانت شي حاجة انت الاولى غنقولها لك. حياني عليك الغبا دايرة كاع تخبي عليا واخا هكا. لا لا. ويلي غنكب لك اتاي والله يا فاتي الا حشمت منك. شوفي غنوض راه عندي العجانه شاريه ليا سي محمد على الزيناته، غنولو بك واحد جوج مسمنات دوزي بهم هذا تاعي. لا لا لا، يخليك والله ما قادة على شي مسمن، انا غنوض نمشي. يا اختي ونستيني، سي محمد ما كاينش، والله الا ونستيني. وعرفتي اش غديري؟ نوض نوصلك. لا لا والله ما توصلني، غير خليك بلايصتك، انا غنمشي حتى المرة اخرى. وما تغبريش. لا لا دابا ندوز، bye bye. سلامه. ما تغبريش اخيتي، والله الا كتخلي بلاصتك، ما تغبريش. هي السلامة. قوست على هاد الذهب العامة، تكبسي في الظلمة وما اللي ديك بيت الماء. سي كاين راجلي راه كيضرب فيه تماره، كاع الثلاجات يصاوبهم وكاع الماكن وكاع الفرانات. هي ناري يا اختي، شفتيني بعين الرحمة ان شاء الله. اهلي يشربوا لك، انا راه كنقول يا ربي ما تشربوش. الله علم سكيناتو كويس. يا اختي يا فاطمة، بغيت نعرف علاش كتموتي على الحمام نهار الحد؟ ولكن غير قولي لي كي جاتك التحميمه؟ واعرة. ما عندي ما نقول عليها. ياك غزاله وسخون سخون اليوم، ولكن صاحبتي الحد راه كيكون عامر على حسب المدرسة غدا يقراو الدراري. ايوا صاحبتي راه حنا on travaille، راه خصنا on doit on travaille. هضري على راسك، انا خويتي ما خداماش. واخا كتمشي تتخرجي تديري des courses، كديري بزاف د الحاجات بحال الخدامة، c'est la même chose. لا لا يا اختي، وهذيك الطيابه انا بغيت لها الصحة زينب، عطيها صحيح. غزاله غزاله علم الزينات. يا ربي تعفو عليها من هذيك الخدمة، ماشي ديال هذيك الخدمة والله. مسكينه كتاكل الطريف ديال الخبز. الله يسهل عليها. انا ديما كنشد هذيك السمام راه غزاله والله كتعجبني. ايوا تحبسي معايا غزاله. اش بدات تمشي للزين وانت يا راجل مسكين زماني غلبك في الحين، ما عرفتيش اش دار. واش داك كاتل والحب؟ وانت عطينا شي غديره كاين، الله يعطيك السلام. انا بغيت حل سؤال، من الباب كتجي نيشان كاين شي غدا، تا واش جابني انا خدامه في هذيك الكوزينة ما كتشوفش فيا عندي غير الصابون يلاه صبيتو. انا دخلنا عليك والله، كتشوفيني انا من 8 الصباح وانا نايض تماره تماره تماره، راه خصني نجي نلقى الغدا موجود، ماشي نلقاك كطوي وقت الغدا. علاش غطوي؟ طوي تا نتغدى ونتكا وندير واحد شوية القيلوله. اييه، ومن بعد ديك الساعة نوضي وطوي ديري اللي عجبك. الصباح وانا في الصابون، راه شوف شوف شحال تاع الصابون ما كتشوفش. لا لا الصابون ولا ماشي الصابون، بحال انت شنتيه والله العظيم عرفتي اش خص الواحد يدير ليك. الناس لاباس عليهم واحد يعيش عيالاتهم لا ماشي. انا راه خصني ندير لك فراكه. شنو بيدي يدين فراكه هادو؟ مالو علاش يصلحوا هذوك اليدين الا ما يفركوش؟ ونقول لك واحد الحاجة، نتوما عا اللي سمعتوا عند الماكينة تقول مالكي يا ويلي، يا خشيهم في la machine وجبديهم. خشيهم، خاصك تخشيهم وتحضيهم وتجبدهم تطلعهم الشطح ينشفوا، la machine ما كتنشفش مزيان واخا داك التنشاف ديالها راه لا. ايه تحضيهم، مالهم غيهربوا. حتى راه كاين programme كتوركي على النمرة 3، هما كيقول لك نص ساعة جي خذيهم، كتوقف راسها وكتجب تصبن وتعصر وتعطيهم لك presque ناشفين. ويلي انت شتك سير تقابل معايا بحال المرة تلاقينا في الحمام، ما لقيتي ما ديرو؟ ما كاين ما يدار. واش دابا كاين شي غدا؟ ما كاينش. وعلاش لالا ما كاينش؟ نهار الصابون اليوم. نهار الصابون؟ ايه. انا منين مجوج بك انت ولا مجوج بالصابون؟ نهار اليوم نهار الصابون كي داير هادي ما فهمت فيها والو. كضحكي مازال. والله ضحكتيني بزاف. تزوجني نهار الصابون. مرة في العام الا ما طيبش لك السي محمد ما درتي الحالة. لا والو، خصني نجي نلقى غدايا موجود، ما خدامه ما خدامه، ما خاصك حتى خير. نزل اخويا، نزل هذاك فهمتي؟ واحد الصناك حلو حدانا لتحت على مسكينه كيطيب الشاورما طيب داكشي. واخا لا نزل الصناك وناكل فيه ونشرب فيه. والله يخلف عليك. ايوا امين. الله يخلف عليك، وانا غادي نوض شي دابا ناكل في الصناك. وسير بالصحة. صافي؟ ملي تكون جاي جيب معاك شي ساندويتش. واخا وديريها فين تجيك. يلاه سير. سلام. والله لا قال لك ضحكني نهار ليا ونهار الصابون. قال لك هاي شوف من اليوم فصاعدا غنتبع هضره صحيبتي فاتي، قالت لي ما تبقايش تضربي تماره. تهلا في راسي شوية، ويلي هادشي كامل وقالت لك انا ما مهلياش في راسي. طيب فني راسي عليك نتايا، اش غنصور منك؟ نهار نطيح والله لا عقلتي عليا. ما عرفت فين هو المحل ديالو، قالت لي غير هنايا كيصاوب الثلاجات. ياه ها هو. سي محمد، سي محمد. oui. السلام عليكم. السلام، ça va؟ كي داير؟ لاباس؟ الحمد لله. كي داير مع لاله؟ الصحة؟ بخير، لاباس عليك؟ ça va، يسول عليك الخير. كنت دايزه من هنا قلت هذا حانوت ديال السي محمد. دابا عاد عرفتك، انت اللي كتجي عند مراتي فريفره، ياك؟ oui، انا صاحبتها. متشرفين لاله، شحال الخاطر. oui، دايزه وانا نقول نسلم عليه والله سلم العظيم. عليك الخير، مرحبا لاله. ايوا تغديتي ولا باقي؟ لا مازال، يلا لقيتيني خدام شي حوايج وصراحة حتى العشي عاد كناكل. ايوا اسمح لي، راه غيجيك شي شويش ديال الجوع، ما نجيب لك شي بويطه فيها شي ميكله، راه عارفه فريفره ما كتساليش باش تجيب لك شي حاجة. مرحبا مرحبا، يجيك الخير يجيك الخير. ايوا صافي، دابا ندوز عندك عاوتاني. يلا bye bye، بسلامه. بسلامه لاله. والله الا راجلها غزال، ما تستاهلوش ديك فريفره. والله الا عرفتي، والله الا كتفكر ليا احسن من مراتي. عمر مراتي ما جابت لي الغدا ولا فكرت تقول لي نجيب لك الغدا. والله العظيم انا غير زربت، كون عرفت كنت تزوجت هي الاولى قبل من الامر. السلسلة الله يسهل، وصلنا ل1000 حلقة. والسلسله قلت لها قلت بسم الله الرحمن الرحيم. المسلسل تاع طاح لي في راسي. مالك لاباس؟ شوف من هنا نقولها لك، كلشي طلبني عليه شي دابا تقول لي نوضي طيبي الرفيسه، واخا انا عييت من طياب نوض نطيبها لك. الا الفلوس ما تقولش لي الذهب بيعي، وما تقولش لي عطيني الفلوس، ما عنديش اخويا. ابلع انا نخليهم من ورايا، انا ما عندي ريال. انت دابا انت بقيتي لا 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 كان شي واحد على الفلوس. واش بغيتي؟ على شي حاجة. وشنو هو الطالب؟ هادشي بلا ما تقولي انا عارفك، انا الحاجة اللي مشيت تعطيتها لك كنساها وكنديرها ما كايناش. بغيت لك. هذا ذهب كنحسبو انا غا جالوق. هاي. صافي نعرفو عمر بابا ما يرجع. لا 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 هو فري، ولكن انا ملي كنعطي لك كنقول صافي راه بحال عطيتك على شي. دابا اختصر ليا اش بغيتي. مثلا كنت واحد الطلب. شنو؟ نقول لك مثلا بغيت نتزوج. انت مالك مطلق؟ مالك متزوج بيا؟ زعما نزيد الثانية. شنو هو؟ الشرع طلبها. نزيد الثانية. وراه انت جاد عليهم؟ ما قلتش. انت مالك وليتي تدخل وتخرج في الهضرة؟ كيفاش تدخل وتخرج في الهضرة؟ ما فهمت والو، يومين ما طيبتش لك قلتي وشكو. ايوا هذا الحساب هذا. ما باغا طيبي ما باغا ديري والو. وقتي نمشي نتزوج. ويلي. واش انت دابا نهار الصابون نقول لك نوضي وطيبي، تقول لي انا نهار الصابون. نهار الصابون، نهار الطوي، نهار المكياج، نهار الكوافوره. ايوا كنتهلا في راسي لك انت باش ما تشوفش في الزنقة، اش بغيتي؟ عادي ما عندي ما نقول فيها، ولكن ملي نقول لك انا نوضي وكليني ولا جيبي الغدا تقول لي هذا نهار الصابون. ها؟ شديتي في الصابون وتماره راه مالي كتنصبن. شوفي دابا انا بغيت نتزوج، ما لقيتش المراة اللي كطيب ليا، نجي ما نلقى والو، ما نلقى لا ماكله لا شراب، نبقى كلكم قاعدة بحال المونيكا. اش غندير لك انايا انا ما كنتيش توقف تحطي لي الطباصل ديال انواع ديال الخضار، الانواع ديال الشلايض، الانواع ديال ها الحوت ها اللحم ها بوكري الكحل، انت ما دايرة ليا والو، ما فهمتش حتى شي مزيان. نوض اخويا نوض، نوض بدل بساعة اخرى، هادشي اللي درتيني راه قلت لي بالعقل. نوض. اش غادي نقول لك؟ نوض حيد من حدايا، ما بغيتش نشوفك حدايا، نوض حيد. انا نايض وفكر مزيان في هادشي اللي قلت لك. يلا. صافي؟ بغيت نتزوج بغيت نتزوج بغيت نتزوج، يلا. ويلي حي، ويلي حي، عندك يديرها بصح. يا سيري يا فاطمة، انا بغيت ربي يلقيها لك، يا خرجتي عليا بقيتي تقول لي ما طيبيش ليه وما ديريش ليه. هاويلي الراجل بغا يتزوج عليا، هاويلي هاويلي هاويلي. لا لا لا، سي محمد، سي محمد ما يديرهاش. هاويلي ولا دارها زعما يديرها. هاويلي يومين ما طيبش ليه يديرها، زعما يكون شاف شي شوف اخرى. وكلت عليك الله يا فاطمة، خرجتي عليا خرجتي عليا خرجتي عليا. الله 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 الله. أجود المؤمنين، أجود المؤمنين. حطبوا وجيبوا، حطبوا وجيبوا. الله الله. وطليت على القبر بان ليا والربيع خضر. يا امي يا امي يا امي. الله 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 الله. بانوا بانوا بانوا. اي اي اي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا مرحبا. لاله مرحبا. رجلك اليمنى، رجلك اليمنى. هيا. يلا. السلام. شحال بالخاطر؟ بغيت نتزوج. مالك خال مخلوعه وحالتك بحال هكا، مالك؟ جاتني شي شوية الهيبة. لا تخافي لا تخافي، باغا تزوجي. جايبك بوركابي. مرحبا. شنو حب الخاطر؟ دابا المشكل اللي عندي باغا نتزوج واحد الراجل مجوج. مجوج من الفوق. سمحي لي يا لاله، حنا مؤمنين ما نخدموش هادشي. لا، باغا تحيدي السيد لمرتو. سيدي الحاج، اسمعني. اللي حليتي عليها فمك توجد. لا تيشوفوا الجواد اش يقولوا. فين هو الفتوح؟ باقي ما عطيتيناش الفتوح. ها هو الفتوح ديالك. هذا كله فتوح. مرحبا. كاين عندي واحد الشرط. مليون. شوف اللي شرطت عليه مقبول، غير بغيت نتزوج هاد السيمانة. غادي تزوجي ماشي غير في هاد السيمانة، بغيتي حتى من غدا. مرحبا. غادي نشوف التصويره ديالو. ها هي التصويره ديالو. حلي. أجواد المؤمنين. ها هي سيدي. هو هذا اللي بغيتي تزوجي به؟ هو هذا. مرحبا. غنصاوب لك واحد الميها بواحد المليحه بواحد شي حوايج ديالنا حنايا، وغادي ترشيهم في الباب. ها هما موجودين. سمعتيني؟ ولكن ما تاخديهمش دابا. كنشوف المليون قدامي، الزرقاء تنطح زرقاء. كل شيء اللي طلبتيه يا سيدي الفقيه انا غادي نجيب. وهاد الشميعه الحمراء اللي غتدخلي لبيتك غتشعليها. عرفتي هاد الشمعة الحمراء؟ راه كيتها ما تبرا، كيف ما بغا يكون ولد المراة. المليون غدا يكون عندي قبل صلاة العصر. صافي. تفاهمنا؟ فهمنا. الله يعشر الخطوات. امين. يلا. وعطيني داك الشمع ديالي. تنشوف المليون كلشي موجود. صافي. غدا قبل العصر جي عندي ويكون غير الخاطر. يلا بسلامة. يلا الله يعاونك. شكرا. أجواد المؤمنين. حطبوا وجيبوا، حطبوا وجيبوا. الله الله. اهلا اهلا اهلا. كي دايرة فاتي؟ Ça va. لاباس عليك؟ الحمد لله. et toi لاباس؟ الحمد لله. اش هاد الخير هذا؟ وهذه هي الماكلة اللي قلت لك داك النهار غنجيب لك، بغيتك تذوق من الماكلة ديالي. حشومه عليك، ياك قلت لك ما تعذبيش راحك. صافي حتى نتايا كنعرفك كتخدم وهذا، وهي سخيخنه. ياك؟ اييه. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك فيك. نشوف لك. الطبسيل خاوي. ويلي هذا راه جبت لك la boîte عامرة هاد الطبيصل باش تكب فيه وتاكل. d'accord d'accord d'accord. صافي. صافي. وها هي سخيخنا، سير كلها واشرب هاد اتاي ديالك. شكرا شكرا. وتترد عليا الخبار كيف جاك داك الشيء. ايوا واش غادي نقول لك، تدخلي تاكلي معايا؟ لا لا والله العظيم الا خليت ماما غتجي عندي. وهي حشمت بحيت داك النهار قلت لك غنجيب لك الماكلة، قلت هو نمشي نديها للسي محمد يذوق من الماكلة ديالي وصافي. والله العظيم الا اش غنقول لك، داكشي اللي درتي معايا عمر مراتي فريفره ما دارتو معايا. ودابا حاولي تدخلي واخا نشاركوا الطعام لاول مرة. لا لا وي غير سير المرة الاخرى ندخل، والله راه قلت لك غتجي عندي ماما والله. ياك صافي. غير سير. يلا وسيري دابا انت. واخا انا نمشي وتدخل تاكل الماكلة سخيخنا. انا ندخل ونخليك انت، سيري انت. واخا انا غنمشي. يلا سيري انا دابا. انا بغيتك تاكلها سخونة. كوني هانيه. الله يعطيها الخير. تبارك الله تبارك الله. يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا. وراه عطيتو مليون قال لك الخدمة ديالو واعرة. يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا. مليون صافي، خاص الخدمة تشد. يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا. ندير ليه كلشي. يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج بيا، يا ربي جوج. وصافي راه قال لك داكشي شاد، الحمد لله. صافي صوبت ليه داكشي مزيان. من قبيلة وانت جايبني اجي اجي اجي، بغيت نهضر معاك. اش بغيتي؟ وا راك عارفه اش بغيت. اش بغيت؟ انا باغي نتزوج دابا. يا ويلي كنتي عاد تضحك معايا. كيفاش غنضحك معاك دابا؟ بغيت نتزوج صافي. واش من نيتك؟ من نيتي. محسومة انا كان ضربت معاك تماره وتعدمت معاك وفي الاخر بغيتي تتزوج عليا. ماني ما نتزوجش، ما عنديش حق في الزواج. ملي كنقول لك طيبي لي الماكلة ما كتبغيش طيبيها. ايوا دابا انا لا، الزواج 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 الزواج. وشكون هي هاد تعيسه الحظ اللي باغا تاخذك؟ صاحبتك فاتي. ما قلتيهم ليا، خلعتيني بجوج متابعين، فاتي وصاحبتي. صاحبتك فاتي. ايه. لا لا كاع ما ترضى تاخذك. ما ترضاش تاخذني؟ ولا لا يوريك هاد صاحبتك اش كدير عليا. ياك ما انت حقرتيني. راني راجل ونص. شوفي يدك اش داير لها انايا. شوفي كلك مزرزره. كيفاش بغيتيها ما تبغينيش. وانت فين شتيها؟ فين شتيها؟ وانت انا ما فراسك شو؟ لا. ايوا شوفي انت ذاك النهار قلتي لها حتى راجلي ما كنطيبش الغدا، ولا هي اللي قالت لك ما طيبيش لي، ولا الله اعلم. ايوا راه كل نهار كتجيب لي الغدا، كل نهار. فاتي صاحبتي تجيب لك الغدا؟ ايه كل نهار كتجيب لي الغدا. بنت الحرام الغداره هذيك تجيب لك الغدا. هذيك غداره؟ والثاني غداره ديك انت كطيبي لي الغدا وكلشي مابقيتش بغيتي تصايبيه ليا. ها اش تزاد عليك؟ لا خويا ما تزاد عليك. انا سايرة نفكر عا في هاد صاحبتي. صاحبتي فاتي. نوض نوض شوف شكون اللي كيدق. نوضي انت شوفي شكون اللي كيدق. ونوض نوضي انت. يلا تقعدي. يلا وعلي بلا خرجت منها، علي غنخرجها منها تخريجات ديال النفس. اش بغيتي؟ بغيت راجلي د المستقبل. حيدي. ها ويلي تا والله الا دفعتني. ها طلقني عليا، جاية بوجهك حمر عند داري. ايه ما تضربيش ليا هنايا، بزاف عليك السيدة. بزاف عليا. انا ملي كنت كنطيب، ملي كنت كنقول لك طيبي لي وانت كطوي عليا الحوايج، لا اليوم نهار الصابون. ايوا اش نقول لك اسيدي، اجي الا ما عارفش، راه هذه هي اللي كانت تحرجني وتقول لي ما طيبيش، يقول لي يجيب لك خدامه. وما كنتي عاودينا وحده، ها اللي قال لك الشاشة، اللي قال لك لوح راسك في البير تلوحيه، اللي قال لك لوح راسك في العافية تلوحيها. على ما كنتي ما كتعرفيش، ما عاقلاش، ما كبيراش، ما عقلاش، ما والو. غداره. كاين شي غداره قدك انتيا. ودوي ما كنت ساكته. علاش غتسكت؟ ما تسكت والو. ها ملي كنت انا كنموت بالجوع وكنجي كتقول لي لا نوض سير جيب ساندويتش وجيب لي حتى انا معاك. ودابا هي اللي كانت كطيب ليا، كتوكلني. الله يخلف عليها، الله يقوي خيرها، الله يكثر خيرها. اما انتيا ما خليت ما درت عليك. شوفي كي كلك دايرة، ها بحال ديك باراكودا. شبعانه ذهوبات مع راسك. على الاخر سير تكون ساندويتش. تهجري على عمرك. علاش تهجروا؟ تهجري انت نيت، انت تهجري. ما تقولش عليا شوية راه كلها بعدي مني، بعدي مني، بعدي مني، ما تخلينيش. يلا زوينة هادي. ونضحي الباب، نبقى نحلها انايا تجيني شي مفاجاة اخرى. جات هاد المفاجاة قبل نحل الباب. شوف شكون غادي نضحي. نو بشوية عليك، عندك تقيسي السيدة، صبر راسك. ها هي الغدا دايرة، ما تحشمي ما تراعي، ما كنتيش تقولي لي راه ما يسوى ما يصلح، دابا ولا ظريف. ها شنو داكشي كيوقع؟ صاحبتك؟ انا صاحبتك، انا عدوتك. كون كنت صاحبتك ما تشتيش ليا شي من ما حشوماش عليك. عدوتي ما والو. زيد زيد زيد، مرحبا بك، مرحبا مرحبا بالسي الفقيه ديالنا، مرحبا بالسي الفقيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا صحيبي انت، يا صحيبي مرحبا بكاع مجموعين. اييه لاباس يا سي الفقيه، كي دايرة مرت الحاج؟ الله يحفظك. بخير الحمد لله. صحيحه لاباس ربي يخليك. الحمد لله الحمد لله. الله يكرمك. الحمد لله. لا اله الا الله. الحاج كتعرفو؟ والله يا بنتي الفقيه صحيبي، ما كتخسر لي شي حاجة كنصايبها ليه، ماكينة الصابون، الثلاجة، الشوشوار، كلشي. ما تيحيد هذاك على وجهك. لا لا حيد هذاك على وجهك. 10 ديال السنين فقيه ديالنا. جيت اليوم نفرقع هاد الرمانه. شنو الرمانه؟ شتو هاد السيدة هادي؟ اييه انا باغا تشتت لي الشمل. شتت لك الشمل وبغات تزوج لك الراجل. اييه وجات عندي وعطاتني مليون باش نفرقوا عليك. اييه لالا وسمعي، شفت التصويره بالي الحاج ودخت وتلفت وتم جوادي داخو. اييه ونكذبش عليك، خير الحاج كبير عليا، ما عمرني نسى خيرو في رمضان. كنت باغي فران، هو يمشي دغيا ويدبر ليا عليه. اييه وفاش مصاوب ليا ماكينة، شوف حشومه نبقى نعاود في هادشي. اييه مشيت عنده قلت ليه ها اللي كاين ها اللي كاين ها اللي كاين، بغيت داك المليون عطي لي، قال لي لا. قلت لك لا خذ اكثر، ولكن سيدي قا. كيفاش سيدي قا؟ سيدي قاسم نقسمو. وانا ملي سمعت هاد الهضرة هادي ما نكذبش عليك، عجبني الحال وجيت نبلغ هاد الرسالة هادي في هاد النهار. انا ما علي الا البلاغ، واللي عليا راني قلتو لكم. الله يرحم الوالدين. وهاد السيدة هاديك نتوما تعرفوا شنو ديروا ليها. والسلام عليكم. الله يحفظك. يا ناري هادشي كله كنتي عارفو الحاج. انا مالك اش غتصحابي ياك الغداره. ها اش كتشوفي فيا؟ ياك كنتي غنتزوج. غنتزوجو؟ نوضي نوض كاع سيري بحالك، كنت بغيت تشتتي لي شملك. يلا نوضي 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 السحاره، نوضي وجاك عمر باقا بالك هنايا. نوضي السحاره. ما حشمت ما راه. ها العرا الحاج لما سامح لي عمرني نعاود. صافي عمرني. ها عمرني. شتي الثقة في العيالات اش كدير؟ الثقة فيها هادي والتوبة مشات معاونة. ايوا وشنو دابا؟ هادي والتوبة على باقا ندخل شي حاجة، شي حد لداري وشي مرا لداري اجري عليا. هادي والتوبة. هاني ريح على غدار الصحابات.